سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا دائما في احسن الاحوال. مرحبا بكم مع هذا الفيديو الجديد اللي غادي نحاول ما امكن نجاوب عليه فيه زعما على الاسئلة اللي كانوا جاوني من مور ما حطيت اخر فيديو، وكانوا الاغلبية على la carte ديال Yves Rocher، la carte ديال الوفاء اللي كيسميوها la carte fidélité، ونحاول ما امكن يعني نجاوب لكم على الاسئلة ديالكم ونشارك معكم واحد la gamme اللي كنستعملها. جاتني هكا فكرة نشاركها معكم، يعني هذه بحكم تجربتي لهاد la gamme. هذه ما فيها اشهار، ما فيها حتى شي حاجه. اللي كانت زعما عندها غرض تاخدها هي هذيك، ما كانش عندها غرض يعني عادي. بالنسبة la carte البنات ديال الوفاء هي هذه، هكا ولات، ما بقاتش فيها داك البلاصة اللي فيها الطبيعي لا عقلتو، عادي فيها غير ال série من اللور ديال الاشتراك، رقم ديال الاشتراك وصافي. ما بقاوش كما قلت لكم فيها الطبعات، ولكن على كل مشتريات فوقتاش ما شريتو شي حاجة فكتعطيوها لهم وفي ال système كيتسجلوا لكم النقاط. الا كنتو عقلتو كنت شرحت لكم ان النظام اللي ولا دابا ديال الهدايا ما بقاش بالطبعات، يعني فاش كتكملوا شي طبع شي niveau كيعطيوكم الهديه. لا، دابا ولا ب les points، بالنقط. فاش كتوصلوا لواحد 100,000 نقطة كتاخذوا الهدية ديالكم. بالنسبة للهديه كان اخر مرة فاش كنت شريت كنت وصلت لذاك العدد ديال les points، وكان اقترحوا عليا اما ماسك صغيرة البنات، ماشي شي زعما شي quantité اللي كبيره، ماشي masque plutôt، هذا crayon ديال العين وقيله و vernis ديال الاظافر. ماشي كلشي في مره، يعني كتختاري. كنظن هادشي اللي كان كاقتراح، اولا تساهمي بانهم يغرسوا قيله جوج ديال الشجرات ولا ما عرفت ثلاثة الشجرات. كيبقى le choix ليك. طبعا الاغلبية راه كيختار ياخذ الهديه. هادشي اللي كاين. بالنسبة البنات اللي كيسولوني كيفاش يشتركوا، ضروري البنات يكون في المدينة اللي ساكنين فيها ال magasin ديال Yves Rocher، حيت باش انك تمشي لل magasin ما يمكنلكيش تسافري باش تمشي لشي مدينة واحدة اخرى، يعني خاص يكون عندكم magasin في المدينة ديالكم ديال Yves Rocher. الطريقة ديال التسجيل عادي، فاش كتمشيو تشريو شي حاجة كتقولوا لهم انا باغي نسجل معاكم. غير باش ناكد لكم البنات ونوضح هاد النقطة ضروري، راه كاين شي وحدين كيحسبتهم هاد Yves Rocher بحال Oriflame، كتاخدي مثلا les produits تولي تبيعيهم. انا راه هاد les produits كناخذهم لراسي. Yves Rocher ماشي نفس ال système، ماشي كتاخدي les produits وتبقى تبيعهم، مثلا كتزيدي في الثمن ولا كتاخديهم تي بثمن ناقص تولي تبيعيهم بثمن ديال مثلا كاتالوج ولا لا. Yves Rocher بحال اي ماركة كتمشي تشري منها، يعني هي ما فيهاش نهائيا هاد الاخر اللي قلت لكم. كتمشي بحال اي شركه، بحال اي منتوج، بحال اي ماركة plutôt، كتمشي عندهم كتقول لهم باغي نشارك معاكم. غير علاش؟ باش من بعد تبقى تاخذ تستافد من الهدايا. هادشي اللي كاين، surtout اللي كيعجبوه les produits ديال Yves Rocher. يعني كاين اللي مثلا ما كيبغيهمش، ما كيوافقوهش، ما ارتاحش فيهم، عادي. وكاين اللي la peau ديالو مثلا او لا الشعر ديالو او لا les parfums ديال Yves Rocher كيعجبوهم، يعني كيبقى داكشي كل واحد وشنو علاش كيرتاح. كاين اللي كيبغي مثلا ياخد des produits des marques، ولكن عاوتاني مثلا les crayons ولا مثلا les crèmes hydratantes ديال Yves Rocher كيبغي، كيعجبوه، كيوافقوه. فكتمشيو كما قلت لكم كتقولوا لهم انا بغيت نشارك معكم، كيسجلوا بحال واحد ال formulaire كتسجلوا فيها المعلومات ديالكم، منها l'adresse. علاش داك l'adresse؟ وداك l'adresse البنات تكون صحيحه، حيت فيها كيبقاو يصيفطوا لكم la carte ديال كل شهر، carte mailing. الا كان غير مثلا شي حاجة خاطئه في l'adresse او لا مثلا كان ال facteur ما كيوصلش لعندكم. ساعي البريد ما يكونش كيوصل لداك الحومه اللي ساكنين نتوما فيها، ف les cartes ما كيوصلوكمش. وهذا هو المشكل اللي كان زعما كيلقاوه البنات بزاف، كانوا كيسولوني la carte ما كتجينيش، ما عرفت شنو المشكل. وهذا اما من l'adresse من الاول تسجلات خطا، واما كيكون ال facteur ما كيوصلش لشي احياء، ما كيوصلهمش، donc ما كيوصلكمش بالتالي لهذا les cartes. Donc فاش كتسجلوا كتبقاو تقريبا واحد الشهر، المهم انا كنهضر لكم على ال système القديم اللي كان، واحد الشهر شهرين عاد كتجيك اول كارت. داك la carte بها كتبقاي كتشري وتستافدي من الهديه. غالبا كيكونوا فيها جوج الهدايا. حتى واحد السؤال جاني ديال الهدايا ديال 60 درهم وديال 220 اولا 250. فإلا شريتو هديه، شريتو منتوج عفوا، القيمة ديالو يعني خلصتوها بكثر من 60 درهم، فكتاخذوا داك الهدية الاولى، وغالبا كيكون produit يعني اللي ما غاليش في الثمن. الا فتو المنتوجات اللي شريتي وصلت حتى ل 220، وبعض المرات كيكون 250، يعني على حساب كل شهر وشنو كيكونوا هما دايرين. داكشي علاش كنقول لكم مرة 220 مرة 250. فهنايا كتستافدوا من الهدية الثانيه، ça veut dire كتستافدوا بهم بجوج، ماشي غادي تاخذوا غير الثانيه، كتاخذوا الاولى والثانيه. هادشي اللي كاين فيما يخص الهدايا. بالنسبة للنقاط كما قلت لكم، فهما كيعطيوكم النقاط ديالكم، ما يمكن لكيش تعرفي حيت ما بقاتش داك ال système القديم ديال الطبعات. كنتي كتعرفي راسك يعني شحال من طبعه وصلتي، انهم كيطبعوا لك في la carte. ولكن في نفس الوقت منين كتشري راه كتكوني عارفه شحال من نقطه، لان على كل درهم عندكم 10 ديال النقاط، داك الساعة كترديها نقاط، يعني داك الثمن اللي شريتي كترديه نقاط، اولا كتطلبي منهم يعطيوك النقاط ديالك شحال وصلات. هادشي اللي كاين. فكنتمنى نكون فدتكم ولو بالقليل من هاد المعلومات، لان صراحة الواحد قبل ما يمشي لشي magasin خصو يكون عنده معلومات كافيه على هاد ال magasin. بالنسبة لل produit او la marque اللي غادي نشارك معكم هي ديال الشعر. فديما كنقول لكم اي حاجة كنشريها كتعجبني او لا كنلقى فيها راحتي كنشاركها معكم، واللي هي هاد la gamme ديال الشعر كما قلت لكم ديال Terra Coco. هي شوية صراحة غاليه، ولكن لقيت عليها راحتي. هاد la gamme هادي كتاخدوها من بعد ما خصكم تكونوا درتو شي soin بعدا لشعركم عاد انكم ديروها، باش كيبقى داك le soin اللي درتوه يبقى مده طويله. فكاين هنايا كما كتشوفوا هذا le shampoing، غزاله ريحته خلاص من ال coco. هذا الاليكسير ها هو، هذا démêleur، وهذا ماسك ها هو. شنو بغيت نقول لكم، خلاص le shampoing وال démêleur راه باين فوقتاش كيتستعمل. هاد l'élixir وال masque كنستعملو كماسك قبل ما كنغسل شعري، فكناخد شوية من هاد l'élixir وكناخد شوية من هاد الماسك وكنخلطهم مزيان، كنديرهم على شعري واحد المده على ما كنبغي نغسل شعري، يعني كنكون مثلا كنقضي شغالاتي ولا هذا كنديرهم، ومن بعد كندخل نغسل. فاش كنغسل عادي، يعني كنغسل ب le shampoing وكنغسل من بعد بال démêleur. فهاد le soin نقص لي شوية من التساقطات ديال شعري، كان شعري كيطيح بطريقة يعني كثيره، الحمد لله نقص لي، ماشي ما بقاش définitivement كيطيح، ولكن quand même نقص واحد يعني بواحد الكمية اللي مزيانه، ما بقاش كيطيح لي بزاف. وما نقولكمش على الريحه، وكذلك حتى اللي كيكون الشعر ديالو واقف كينزل بهاد ال traitement هذا. فكما قلت لكم ضروري تكونوا درتو بعدا le soin Terra Coco باش انكم تاخذوا هاد la gamme هادي. كنت سبق لي شاركت معكم الى عقلتوا البنات واحد le salon اللي قلت لكم كاين في فاس بالضبط في طريق عين الشقف، زوين داك le salon، salon spa، الصراحة فيه المعاملة مزيانه بزاف، البنات ظريفين، يعني عندهم كنت صاوبت le soin. و زعما اللي ساكن في فاس واللي قريبه لفاس ما يترددوش انهم يمشيو لتما، كيتعاملوا مزيان، كيتهلاو في الكليانات، والنقا، surtout النقا، يعني اللي شي حاجة اللي ضروريه. كان هذا هو الفيديو ديال اليوم. اللي اول مرة كتشوف الفيديو كنتمنى انها تابونا، لان لاحظت بزاف اللي كيشوفوا الفيديو هما ماشي من les abonnés. فما غادي تخسروا والو، غادي تكليكيو على abonner، تخليو تعليق، وهكا كنتمنى نكون فدتكم ولو كما كنقول القليل، لان شحال من مرة كتكون المعلومة ما عندكش، ما كتكونش عار، ما كتكونش زاعم على الحاجه. الفيديو الجاي البنات عندي مجموعة ديال les produits اللي راهم عندي دابا حاليا ديال Yves Rocher، فيهم bien sûr اللي عجبوني وفيهم اللي ما كنصحكمش انكم تاخذوهم. فالفيديو ان شاء الله الجاي، اذا جاتني la carte، حيت مازال ما توصلت حقا بهذا الشهر، غادي ندير لكم فيديو بعدا ديال la carte كالعاده، وغندير لكم كذلك فيديو ديال اهم les produits اللي لقيت راحتي عليهم، اللي ضروري كيبقاو عندي، يعني ما كنبدلهمش ماركات اخرين، و les produits اللي منين جربتهم وما عجبونيش ما بقيتش خديتهم. كنتمنى الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم. خليت لكم الراحة والى اللقاء.